soyez les bienvenus chez Bac Facile. Aujourd'hui, avec la première partie de notre cours, les ondes mécaniques progressives. Dans cette première partie, on va traiter les paragraphes suivants. C'est la première partie. Donc, allez voir la définition des ondes mécaniques. شنو هي l'onde mécanique. من بعد غادي نشوفوا لي تيب d'ondes، هاد الانواع ديال هاد لي زوند اش كيكونوا، وغنشوفوا لوند ترانسفيرسال ولوند لونجيتيدينال كنوعين ديال لي زوند دو تيب ديال لي زوند. في الفقره الاخيره من هاد الجزء في الدينيير بارتي غادي نشوفوا لي بروبريتي جينيرال دي زوند. اذا في هاد لا بروميير بارتي غادي نلقاو فقط مجموعه من لي ديفينيسيون، مجموعه من التعريفات اللي كيتطلبوا في الامتحان الوطني وكيتطلبوا في الفروض. دونك il faut faire attention. إذا أشنو هي إيروند ميكانيك؟ d'une manière générale كيقول لك إيروند ميكانيك il a propagation d'une perturbation dans un milieu matériel avec transfert de matière. غنشرحوا هذه القضية. دونك قال لك إيروند ميكانيك c'est le phénomène de propagation d'une perturbation. ما معنى هذا؟ كيقول لك لوند هي الموجة. لوند ميكانيك هي واحد لو فينومين، هي واحد الظاهرة ديال لا بروباغاسيون ديال انتشار بيرتيرباسيون. إلا قلنا بيرتيرباسيون ça veut dire déformation. بيرتيرباسيون غنشرحو هادشي ça veut dire est égal déformation. بالعربية تعرفت شويه يعني شي حاجة خسرات، شي حاجة ديفورمات. Donc, une onde mécanique, c'est le phénomène de propagation d'une perturbation dans un milieu matériel. أشنو هو هذا الميليو ماتيريال؟ وسط مادي. إلا عطيتك لاكورد الحبل، هذا سي ان ميليو ماتيريال. إلا عطيتك لو غوسور النابض، هذا أيضا سي ان ميليو ماتيريال. إلا عطيتك مثلا لا سيرفاس دو لو، لا سيرفاس دو لو أيضا سي ان ميليو ماتيريال. إذا أش كيطرا في هذا لو ميليو ماتيريال؟ Qu'est-ce qui se produit dans ce milieu matériel? Il se produit une perturbation. Il se produit une déformation. ما معناه بالعربية تعرف معناه تشويه. كي داير هذاك التشويه؟ لاحظ هاد لاكورد. إلا هاد الحبل، إلا هزيت ليكستريميتي لين دي دوز اكستريميتي الطرفين ديال الحبل غيبان عندي واحد لا ديفورماسيون بحال هكا. شتي التبقات هي عبارة عن ديفورماسيون، عبارة عن تشويه. يعني أنا خصنا الوسط كيفاش كيبان. إلا درت لا كومبريسيون ديال الغوسور أو لا ليلونغاسيون، لا كومبريسيون الضغط ديال النابض غيبان هكا. إذا اش كيبان ليا؟ كاين واحد النوع من التشويه، يعني كان الفقرات مجبدين شويه ولكن ملي تكومبريسا ولا بان شويه ولا تجبدوا كيوليو هكا. إذا كاين توجور واحد لا ديفورماسيون. إلا خديت لا سيرفاس دولو، لا سيرفاس دولو كتبان هكا، ولكن إلا جاب الله تحت إن بيير واحد الحجرة في هذا الضلو هذا، كيفاش كيولي كتبان ليا لا سيرفاس؟ كتولي كتبان ليا هكا، كيولي كيبانو ليا دي سيركل، كيبانو ليا دوائر في لا سيرفاس دولو. إذا في هذه الحالة عندي هذا ان ميليو ماتريال، عندي هذا ان ميليو ماتريال وعندي هذا ان ميليو ماتريال اللي كيطرا فيهم لا بيرتيرباسيون. لا بيرتيرباسيون اللي قلنا لا ديفورماسيون، يعني خسرنا هذاك الميليو ماتريال. إلا خديت الوجه ديالي كميليو ماتريال لو كير، دونك عندي أنا واحد لا ديفورماسيون في هذاك الميليو ماتريال. إلا خديت إن فوي كيلكونك مثلا، إلا خديت هذا فوي هادي سي ان ميليو ماتريال. إلا درت ليه هكا دونك جي في واحد لا بيرتيرباسيون ولا واحد لا ديفورماسيون في هذا الميليو ماتريال. إذا كنقول بأنه مفهومة. إذا لوند ميكانيك هي لو فينومين الظاهرة ديال أننا خصنا واحد لو ميليو ماتريال. هاد لو ميليو ماتريال باغفوا كيكون كيكون إلاستيك. بعض المرات كيزيد لكم ديك الجملة ديال إلاستيك، الجملة ماشي جملة ولكن عفوا الكلمة لو مو ديال إلاستيك. ما معنى ان ميليو ماتريال إلاستيك؟ كيكون لو ميليو ماتريال إلاستيك إلا عنده القدرة يرجع للحالة ديالو الأصلية بعد ما كنفوت لا بيرتيرباسيون. بحال دابا هاد لاكورد هادي، هاد التبقات هادي اللي هي لا بيرتيرباسيون، ملي غادي تفوت لوند غيرجع للحال كيما كان.
وهذه القضيه راه مهمه جدا غنهضروا عليها. لو روسو سوا درت ليه لا كومبريسيون سوا درت ليه ليلونغاسيون، من بعد ملي غادي يدير يرجع ليطا انيسيال ديالو او ليطا اوريجينال ديالو. لا سيرفاس طولو ملي كنروح فيها ان بيان كيبان الدوائر، ولكن من بعد لو كيرجع ليطا انيسيال ديالو. اذا هنا قلنا دين بيرتيرباسيون دون ان ميليو ماتيريال سون ترونسبور دو ماتيير. سون ترونسبور دو ماتيير هذه خاصنا نفهموها. ما معنى لو ترونسبور دو ماتيير؟ الا خديت هاد البوان سميتو ا، ملي كتوصلو داش كيطرا كيهتز بحال دابا هادي، ها هي لو بوان ا اش طرا ليها اهتزت، ولكن بعد اش كيطرا il va revenir à son état initial وغادي ترجع للبلاصه. هاد النقطه هادي ملي كتوصلها داش كيطرا ليها كتبدا كتهتز ثم طلع من البلاصه، ولكن من بعد واحد النقطه بي غادي تطلع والنقطه ا غادي ترجع لبلاصتها. دونك هنا كنقولوا il y a pas de transport de matière، يعني ان كل نقطه من الميليو ماتيريال كترجع لسا بوزيسيون اوريجينال ابخي لو باساج دو لوند ابخي لو باساج دو لا بيرتيرباسيون. هنا نفس الشيء، مثلا الا خديت هاد النقطه هذه وسميتها ا، ملي كدير لا كومبريسيون هاد النقطه كتزاح من بلاصه فين غادي تولي، درت لا كومبريسيون غتولي هكا. ها هي النقطه ا فين ولات شتيها راه بدات بلاصه، ولكن ملي غنزولي دي وغيرجع للغصور ليطا انيسيال ديالو غترجع للبلاصه ديالها. نفس الشيء هاد ملي كنلوح حجره في الماء كيديبلاصا لا سيرفاس دولو كيتحرك سطح الماء، ولكن ملي كتفوت ديك لا بيرتيرباسيون اش كيطرا؟ كل نقطه كترجع لبلاصتها. اذا هنا كنقولوا il y a pas transport de matière، يعني chaque point de notre milieu matériel élastique va revenir à son état initial après le passage de l'onde, après le passage de la perturbation. إذا نطحوها إيرون ميكانيك هي ظاهرة انتشار يعني هذا الانتشار يعني التشويه ما كيبقاش في بلاصة، ولكن il se propage يعني كينتشر كيتحرك. دين بيرتيرباسيون، قلنا بيرتيرباسيون هي لا ديفورماسيون dans un milieu matériel ياك sans transport de matière. هذا لا ديفينيسيون ديال لوند ميكانيك. الآن نمروا لي تيب دوند. بالنسبة لي تيب دوند غادي نلقاو بأنه كاينة لوند ترونسفيرسال. أشنو هي اي لوند ترونسفيرسال؟ غنشرحوها. ترونسفيرسال c'est une onde où la direction de perturbation الله يرحم ليكم الوالدين ديما ما كاينش تمرين ديال لي زوند الا وغتسول اشنا هو لو تيب ديال هاد لوند، لو تيب النوعيه، يعني واش هذيك لوند اللي ترونسفيرسال او بيان واش هي اللي جيت لونجيتيدينال، وغايقول لك جيستيفي فوت ريبونس على جوابك. اذا غتعطيه لا جيستيفيكاسيون اللي كنعطيك هنا لي اون ترونسفيرسال سي تي لوند او لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون اي بيربونديكولير à la direction de propagation. ما معنى هذه الجملة؟ إلا رجعنا للمثال ديالنا وخدينا لاكورد، ها هي لاكورد. هاد لاكورد هادي سي ان كورد سون بيرتيرباسيون سون ديفورماسيون، ما فيهاش تشويه. ملي غطرا فيها لا ديفورماسيون كتبان لنا تبقات. اش كنلاحظوا بان لا ديريكسيون ديال لا بيرتيرباسيون كي داير سي ان ديريكسيون كي فيرتيكال، واحد شويه اللي هو راسي. دونك هذا لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون بطبيعه الحال درنا النجمه عفوا الا درنا لو فيكتور ولات هذا لو سونس ولا لا لو سونس. على اي حال هنايا لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون اللي مثلتها باللون الاحمر هذه سيتي ديريكسيون كي كومون كي فيرتيكال، هذه لا بيرتيرباسيون. ولكن لا بروباغاسيون الانتشار، مثلا واحد النقطه ا غتكون هي اللي طلعت، من بعد اش يطرا النقطه غتكون رجعت للبلاصه،
والنقطة B هي اللي اهتزت. إذا لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون سي لا دروات A B. إلا كنهضرو على لو سونس على المنحى غادي نقولو دو A فيغ B. المهم كنلقاو بأن لا ديريكسيون دو بروباغاسيون غادونها باللون الأسود هكا. La direction de propagation la direction de propagation ou la direction de perturbation qui fait ils sont perpendiculaires, ils sont orthogonaux. Il a la direction de perturbation perpendiculaire à la direction de propagation c'est une onde transversale. ديما الله يحميكم ويدين ملي كيعطيك لاكورد في التمرين وكيقول لك لو تيب دوند غتقول ليه سي une onde transversale. غيقول لك جيستيفي فوتر ريبونس غتقول ليه لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون اي بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. مثال اخر اللي ديما كيكون في التمارين هو المثال ديال البحيره ديال الماء. إلا خدينا البحيره ديال الماء ها هي هنا هكا كتكون ملي ما كيكون فيها حتى شي اوند، يعني ما فيها حتى شي بيرتيرباسيون حتى شي ديفورماسيون. ولكن ملي كنروح فيها اون بيير كنت غنقول حجره ملي غادي نروح فيها اون بيير مثلا اش كيولي كيبان ليا الدوائر. فين هي لا بروباغاسيون؟ لا بروباغاسيون كاينه في لا سيرفاس دو لو، الانتشار كاين في سطح الماء كاين هكا غادي في هاد لي ديريكسيون، يعني واحد لا بروباغاسيون اللي كاينه في لا سيرفاس كاينه في لو بون كاينه في سطح الماء. ولكن لا بيرتيرباسيون تشوي فين كاين في داخل الماء. الا فرضنا ان هذا الملف هو لو، الانتشار لا بروباغاسيون فين كاينه راه كاينه في السطح، ولكن تشوي لا بيرتيرباسيون كي داير راه كاين في الداخل في العمق. اذا كي دايرين ils sont perpendiculaires ils sont orthogonaux. اذا عافاكم الله يخليكم وليدين باش ما تبزش راسك. لوند ترانسفيرسال هذه ديفينيسيون خاصهم يتحفظوا ماشي كنقولوا فيهم هكا. سي لوند او لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون اي بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون وفيها فيها لي دو زيكزومبل ديال لا كور او ديال لا سيرفاس دو. اذا غنشوفوا لوند لونجيتيدينال. لوند longitudinal. إذا c'est une onde où la direction de perturbation ما غيكونش perpendiculaire ولكن غادي يكون identique أو لا parallèle. استخدم المصطلح البريطي identique يعني هو نفس الاتجاه. أو لا ممكن تلقى في بعض الكتب ولا بعض الأساتذة الكرام يستخدموا كلمة parallèle لا مشكل كلهم صح وغادي نشرحوها. إلا خدينا لو غوسور كمثال ديال ان ميليو ماتيريال إلاستيك. إلا خدينا لو غوسور ها هو لو غوسور في الحالة العادية ديالو هذا غوسور سون ديفورماسيون سون بيرتيرباسيون ما به والو ما فيه حتى شي تشويه ما مريض ما عنده حتى شي باس. ملي غادي نديرو ليه لا كومبريسيون أو لا غادي نديرو ليه لونغاسيون. إلا درنا ليه لا كومبريسيون غيولي هكا شتي غيولي هكا. إذا هنا إلا هضرنا على لا ديريكسيون ديال لا ديفورماسيون ولا ديال لا بيرتيرباسيون دايره هكا. إذا درتيها بالصوص غتكون هكا. مفهوم؟ المهم واحد لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون كي دايره سي ديريكسيون كي كومون هوريزونتال. هذه ديريكسيون دو بيرتيرباسيون horizontal. ملي غادي نتلقي دي اش غيطرا لا ديفورماسيون غتمشى هكا. إذا ديريكسيون دو بروباغاسيون حتى هو كيفاش داير حتى هو هوريزونتال. إذا نقدر نقولوا ايدونتيك. يقدر نقولوا ايدونتيك او لا نقدر نقولوا
متوازيان باراليل كلهم صح. اذا ملي كتكون عندي لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون ايدونتيك على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون او لا باراليليا كنقولوا على هذيك لوند انها اي لوند لونجيتيدينال. دونك هاد لي دو تيب لوند خاصهم يتعرفوا. مثال اخر الا لوند لونجيتيدينال هي لوند سونور بالعربيه الموجه الصوتيه. لوند سونور هي لوند لونجيتيدينال. الا تسولتي في التمارين لوند سونور سي لوند longitudinal ou transversal, بجرا غتقول لي اي لوند longitudinal. Pourquoi la direction de perturbation est identique à la direction de propagation ولا parallèle كيفاش؟ خصنا نشرحوها ولكن ما نفهموا. l'air ne se voit pas ما كنقدروش نشوفوا الهواء والموجة الصوتية لوند سونور se propage dans l'air. إذا أنا نرسم لك الشكل عملية تقدر تيماجيني. انت دابا ملي كتهضر اولا شنو كيحيط بك؟ كيحيط لك بيك الهواء اللي هو انفيزيبل. انت ملي كتهضر اش كيطرا؟ الصوت كيخرج من فمك ياك كينتشر. اش كيدير؟ كيكحاز ديك جزيئات الهواء كيكحازو باش يخويو الوسط باش كيتمشى الصوت ديال تما مشات. اذا هو غادي هكا وهو غادي هكا باش يوصلك انت او ميم طون. اش كيدير واحد لا ديفورماسيون. هذيك لا ديفورماسيون فاش كيديرها في الهواء كيغير بلاصتو حتى هو كيتحاز باش تمشى في شحال كيما كيدوز الماء في واحد التيو مشات. اذا هما غاديين في واحد في لو ميم في لا ميم ديريكسيون. سا فو دير ils sont identiques. يعني شكون هما لي ايدونتيك؟ لا ديريكسيون دو بيرتيرباسيون مع لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. اذا انت دابا اش قلنا من هاد البلاصه كلها عندك جوج ديال الامثله في لوند ترانسفيرسال وعندك جوج امثله في لوند لونجيتيدينال. في لوند ترانسفيرسال لا كورد l'onde qui se propage dans la courbe ou l'onde qui se propage à la surface de l'eau sont des ondes transversales. Ou l'onde qui se propage dans un ressort dans l'air sont des ondes longitudinales. Comme on a voir. Après les propriétés générales des ondes. La propriété, toute grave la définition, هي أنه الخاصية الأولى lors de propagation d'une onde لا كتسول ديما على هذه القضية lors de propagation d'une onde il n'y a pas transport دو ماتير. ما معنى هذه الجملة؟ شرحناها في البداية أنه ملي كتنتشر واحد الموجة ما كتنتقلش المادة، يعني النقطة ديال الوسط ما كتغيرش بلاصتها لحقاش كترجع للبلاصة الأصلية ملي كتجاوزها الموجة. المثال البسيط اللي عطينا خدينا لاكورد ها هي النقطة هنايا ملي غادي تجيها لوند غادي تهتز من بلاصتها ولكن ملي غتفوتها عاوتاني غترجع لبلاصتها وداك الشيء كيطرد جميع نقاط الوسط. tous les points du milieu matériel va revenir à ses états initiaux après le passage dans l'onde. كنظن ان هذه واضحه. نفس الشيء في الرسوم الا خديت النقطه هنايا فهي ملي غادي يجي تشويه غتولي هنايا ولكن ملي غادي يمشي غترجع لبلاصتها. نفس الشيء في لا سيرفاس دو مثلا هاد النقطه اللي كانت هنايا غتتحرك ولكن ملي سميتو غترجع تمشي لوند غترجع لبلاصتها. اذا ما كاينش ترونسفير دو ماتير ولكن اش كاين ترونسفير دينيرجي. والله يخليك وين عطا عليها. لوغ دو propagation d'une onde il y a transfert d'énergie. ملي كتدخل une onde mécanique progressive il y a toujours propagation d'énergie. مثال بسيط دابا مثلا الصوت ديال غير يديك خدا فمك وانت كتهضر غيتحس بالحراره هذيك سيتي انرجي تيرميك ولا طاقه حراريه كتنتشر مع لوند سونور مع الموجه الصوتيه. اذا عافاك جوج الحوايج دابا. لور دو بروباغاسيون ديال لوند il y a pas transfert de matière
ولكن il y a transfert de l'énergie. Il n'y a pas transport de matière, ولكن il y a transfert d'énergie. La troisième. Une onde se propage dans toutes les directions qui lui sont offertes. ما معنى هذه الجملة؟ بالعربية تعرف تنتشر موجة في جميع الاتجاهات في جميع الأبعاد لي ديمونسيون الأبعاد هما لي ديمونسيون كي lui sont offertes المتاحة لها. أجي نشرحوها. عفاكم عقلوا على الأولى والثانية. عقلوا على الأولى والثانية. الأولى شنو هي؟ Lors de propagation d'une onde, il n'y a pas transport de matière. Tania, lors de propagation d'une onde, il y a toujours propagation d'énergie. Alors, le transfert d'énergie. ثلاثة دابا نجي نشرحوها. أولاً اش كنقصدو بلي ديريكسيون؟ هما لي ديمونسيون هما الأبعاد اللي هما الطول والعرض والارتفاع. كنهضروش دابا على البعد الربيعي الساكن كنهضرو على الأبعاد المكانية لي ديمونسيون في ليسباس ماشي لا ديمونسيون تومبوريل. هاكا دابا إلا خديت لاكورد هاد الموجة اللي كتنتشر في الحبل في لاكورد كتنتشر سولون اون سول ديمونسيون يعني بعد واحد كتسمى اون اوند unidimensionnelle. بالعربية موجة إني يعني ذات بعد واحد إينوند إني ديمونسيونيل. علاش؟ حيت كتنتشر بلا بالطول فقط. كتنتشر في لا لونغور فقط. كتنتشر غير بواحد الاتجاه غير بواحد البعد كتسمى إينوند إني ديمونسيونيل. نفس الشيء في الغصون. في الغصون لا ديمونسيون اوفيرت لهاد لوند هي الطول كتشاير الطول. إذا هي حتى هي إينوند إني ديمونسيونيل. ولكن شنو هي الموجة ثنائية البعد؟ هي بالفرنسي بي ديمونسيونيل. هي الموجة اللي كاينة في سطح الماء. علاش يا حبيبي؟ لأن هذه الموجة اللي كاينة في سطح الماء كتنتشر ماشي في مستقيم ماشي في دوات كتنتشر في ان بلون. يعني كتنتشر بالطول وبالعرض كتنتشر هكا ابارتيغ دو لا سورس انطلاقا من المنبع كتنتشر بالطول وبالعرض. إذا سي اون اوند بي ديمونسيونيل يعني بالعربية تعرض ثنائية البعد. اشنا هي اون تري ديمونسيونيل ثلاثية البعد يعني تنتشر في الفضاء هي لوند سونور. لوند سونور هي اون تري ديمونسيونيل تنتشر في ثلاثة الأبعاد يعني تنتشر في الطول تنتشر في العرض تنتشر في الارتفاع. إلا كان مثلا شي واحد الفوق وأنا دابا كنهبط ممكن يسمعني أولا شي واحد يكون تحت ممكن يسمعني. يعني هذه الموجة سي اون تري ديمونسيونيل. إذا هذا هو المعنى ديال أن اون اوند سو بروباج دون توت لي ديريكسيون كي لوي سون اوفيرت. إلا عطيناها الطول بوحدو غتنتشر نيشان كيتران كينحلو. إلا عطيناها واحد المستوى غتنتشر في هذاك المستوى. في هذيك الحالة غادي تكون بيديمونسيونيل. إلا عطيناها الفضاء ثلاثة الأبعاد غادي تنتشر في 3 ديمونسيون. إذا اون اوند دابا هذا واحد التصنيف آخر أبار التصنيف ديال ترونسفيرسال أو لونجيتيدينال. دونك هنا عندي اون اوند إني ديمونسيونيل اون اوند بيديمونسيونيل و اون اوند تري ديمونسيونيل. لا ديرنيير بروبريتي هما 4 هي لو برانسيب دو سوبربوزيسيون. اش كيقول هذا البرانسيب؟ كيقول لك سي دو زوند سو كرواز اكتبوها. Le principe de superposition, اش كيقول؟ si deux ondes se croisent elles se superposent. ما معنى إن se superpose؟ غنشرحوها. غنجيب موجة جاية من هنا ياك واحد الموجة أخرى جاية من هنا. هنا غيطرا واحد الاصطدام واحد لوشوك
هاي شايفها هذه ما يطرى ليها والو، هذه ما يطرى ليها والو، وغادي نلقاو هذه هنا كملت طريقها، وغادي نلقاو هذه هنا كملت طريقها، ومريضنا ما عنده باس. السبب هو انه il se superpose، ما معنى وحده كتركب فوق الاخرى وحده كتطلع فوق الاخرى وكيدوزو ياك بلا ما كتغير لا لا فورم ديال هذه ولا لا فيتاس ديالها. كل موجه من هذوك الموجات كتحافظ على المميزات ديالها. chaque onde de ces deux ondes va garder ses caractéristiques, ses propriétés après le choc. هذا هو le principe de superposition. في الحقيقه كنفترضوا بان هاد لي دو زوند كينقلوا واحد الطاقه قليله باش يكون هذا البرانسيب دو سوبربوزيسيون فالابل. اذا الله يرحم الوالدين في الحاله ديال التقاء الموجتين، هذا هو البروغرام ديال الباك، كنفترضوا ان هذوك الموجتين كيحملوا طاقه ضعيفه وبالتالي كيطرى لهم البرانسيب دو سوبربوزيسيون، يعني وحده كتركب فوق الاخرى ومن بعد كيدوزو كيكملوا الطريق ديالهم ما كيطرى لهم والو. كل موجه كتحافظ على المميزات ديالها، على لا فيتاس سا بروباغاسيون، كتحافظ على لا فورم ديالها، على الشكل ديالها وما كيطرى باس. هذه هي الخاصيه الرابعه والاخيره. اذا باش نخدموا هذا الجزء، نعاود نذكر بلي 4 propriétés. Il n'y a pas transport de matière, il y a transfert de l'énergie. L'onde se propage dans toutes les directions qui lui sont offertes. يعني كاينه une onde unidimensionnelle, كاينه une onde bidimensionnelle, كاينه une onde tridimensionnelle. La 4e propriété هي اللي شفتو دابا le principe de superposition. اخر تعريف قبل ان ندوزو للجزء الثاني، كاين تعريف خصنا نعرفوه ديال بعض المرات كيقول لك ايون ميكانيك c'est une onde qui ne peut pas se propager dans le vide. بمعنى بالعربية تعرفت il a besoin d'un milieu matériel pour se propager. هذه نشرح. بعض المرات كيقول لك التعريف ديال الموجة الميكانيكية هي موجة تحتاج إلى وسط مادي من أجل الانتشار. يعني une onde mécanique c'est une onde qui peut pas se propager dans le vide. نعطيك مثال، l'onde sonore est une onde mécanique. إلا خويت هاد القطعة من الهواء وافترضت أنني بقيت حي، فأنا واخا نهضر بالجهد واخا يكون شي واحد حدايا مثلا مصور ولا سميتو فما غاديش يقدر يسمعني، لأن ديك الموجة الصوتية ما غاديش توصلو. المثال البسيط رواد الفضاء ملي كيمشيو للفضاء الخارجي حيث ما كاينش الهواء راه ما كيقدروش يهضروا بالاصوات لأن الصوت ما غيوصلوش، دونك il doit employer d'autres méthodes pour communiquer. Donc الموجة الصوتية l'onde sonore c'est une onde qui ne peut pas se propager dans le vide. محتاجه لواحد الوسط مادي بحال الموجه اللي كاينه في الحبل. الحبل هو اللي كينقلها ويديها من ارض من بلاصه لبلاصه. الموجه اللي كاينه في سطح الماء هو اللي كينقلها ويديها لبلاصه اخرى. سي سون دي سون ميكانيك محتاجين لهذاك اللي يحملهم من بلاصه لبلاصه. بحال كيما انت مثلا محتاج الطوموبيل، افترضنا انك موجه اللي تديك من هنا مثلا لمراكش ولا سي با، الا افترضنا انك اونت عندنا بعض المرات الثلاجه اللي كنعرف كنعطي مثال ياك. دونك une onde mécanique, c'est une onde qui ne peut pas se propager dans le vide. Il a besoin d'un milieu matériel pour se propager. نعطيو مثال مثلا l'onde lumineuse، الموجة الضوئية اللي غنشوفو في الدار السادس. ce n'est pas une onde mécanique. علاش؟ لأن الشمس، الضوء ديال الشمس كيجينا من الفضاء الخارجي من الفراغ وكيوصل للأرض، وهذا بفضل الله تبارك وتعالى أن هذاك الضوء ما كيحتاجش الوسط المادي من أجل الانتشار.